واعلموا أنما غنمتم شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. إذ يريدهم الله في منازل قليلا ولو أرادهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكم إذ التقيتم يعجبكم قليلا ويبشركم في أعينكم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله يرجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله ما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أخاف الله والله شديد العقاب. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. ولو ترى يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم فذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. كذلك آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا وهم لا يؤمنون الذين عاهدتم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ على سواء إن الله لا يحب الخاسرين. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون
والله يعلم وما تكون من شيء سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين يا أيها النبي حسب المؤمنين على الإسلام إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين ما كان النبي أن يكون له أسرى حتى يؤمن الأرض يريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم لولا كتاب من الله سبق لمسلكم ما أخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن والله عليم حكيم إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لهم ولا يكونوا من شيء حتى يهاجروا فإن استنصروكم فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله ما تعملون بصير والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فضلا صدق الله مولانا العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله كافر وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله يرزقكم من المشركين وغيرهم فإن تبتم فليحرم
الله ولم يواظبوا عليكم أحدا فأتموا إليهم وعدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين فالذين بلغ الأجر الحلم فاقتلوا المسلمين حتى ويسلموا وقلوهم واحسنوهم واكفروا لهم كل مرة فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فقد لهم إن الله غفور رحيم وإن أحد من المسلمين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله فأصلحوا مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون كيف يكون للمشركين عهد عند الله عند ربهم إلا الذين عاهدوا عند المسجد الحرام فما استطاعوا فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين كيف وإن يظهروا عليهم لا يكونوا فيكم إلا ولا ذمة يلقون فيهم بأفواههم وتأبى اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون لا يخرجون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون فإن كانوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فنفصل الآيات لقوم يعلمون وإن يكثروا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا فيهم فقاتلوا أئمة المسلمين لا أيمان لهم لعلهم يتقون ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بلغوا أول مرة أتخشوا لهم فالله أحق أن تخشوا قالوا يأتيهم الله بأيديكم ويخزيكم وينصركم عليكم ويسقط غير قوم ويسقط غير قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم أم حسبتم أن تتركوا لما يعلم الله الذين جاهدوا ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليا والله خبير بما تعملون ما كان للمؤمنين أن يعملوا مساجد الله شاهدين على أنفسهم أولئك حبطت أعمالهم وفي الله خالدون إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين أجعلتم سقاية الحاج والمعرة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين الذين آمنوا وعملوا الصالحات لا يسمى وأنفسهم أعظم درجة من الله أولئك هم الفائزون وبشر المؤمنين برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموالكم تحصنوها وتجارة تخشون كسادها ومساجد ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين
العزيز. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة وحنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم عنكم وضاقت عليكم الأرض بما رحبت وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم يتوب الله بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا ويحبوا عدة فتغفروا به الله إن الله قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يوقوا الجزية عن يد وهم وقال اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم وإن قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنا يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى والحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويضلون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا يؤمنون لا يستطيعون في عذاب أليم يوم عليها يوم يحمى عليها في نار جهنم فتتبعها وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكسبون. إن التكبيرون عند الله 12 شهرا من كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 أشهر لا تنزيل القوي فلا تغلوا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. إنما النسيء زيادة في الكفر الذين كفروا يحلونه